نیت نماز. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والأرض حنیفا وما أنا من المشرکین. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمیہ. بسم اللہ الرحیم. سورة الفاتح. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. رکوع میں 3 بار پڑھیں. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. تسمیع. سمیع اللہ. تحمید. ربنا لك الحمد. تکبیر. اللہ اکبر. سجدے میں 3 بار پڑھیں. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. تشہد. التحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. درود شریف. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درود کے بعد کی دعا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. دوسری دعا. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. تیسری دعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دونوں طرف منہ پھیر کر کہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ.